أعزائي مشاهدي قناة حلاوة وتسمين ديري أم بيف على اليوتيوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله أنا جاي أكلمكم عن مرض خطير جدا بيصيب الأبقار والجاموس الحلاب. مرض كلنا بنعاني منه، مرض خسائره الاقتصادية كبيرة، مرض ليه صورتين: صورة ظاهرية أو إكلينيكية يعني كلنا بنشوفها وبنعرف إنه موجود، وصورة تانية تحت الظاهرية أو تحت السريرية أو خفية اللي ما بنشوفهاش، واللي بتاكل فيه الحيوان بتاعنا وبتاكل من مكسبه وبتاكل من اقتصادياتنا في الإنتاج الحيواني. المرض ده هو التهاب الضرع. هنعرف في الفيديو دوت يعني إيه التهاب الضرع، إيه أسباب التهاب الضرع، إيه خطوات الحليب الصحي، ال6 خطوات للحليب الصحي اللي هتمنع مرض التهاب الضرع وخسائره وبصورتيه: الصورة الخفية والصورة الظاهرة. وفي نهاية الفيديو إن شاء الله هنعرف إيه الإسعافات الأولية لو أصابت بقرتنا أو جاموستنا مرض التهاب الضرع الحاد أو فوق الحاد، اللي هو فيه الورم واللي بتتأثر صحة البقر أو الجاموسة بالمرض ده، والإسعافات الأولية اللي احنا هنعملها لغاية ما يجي الدكتور ويعالج. وهنعرف إيه أسس علاج التهاب الضرع التسممي. خليكم معنا. أهلا بيكم. إيه هو التهاب الضرع؟ التهاب الضرع هو التهاب الأنسجة اللبنية اللي بتفرز الحليب في ضرع البقرة أو الجاموسة بسبب دخول ميكروب من فتحات الحلمات إلى الأنسجة اللبنية، اللي بيسبب التهابها وبيظهر عليها علامات الالتهاب ال3 اللي هم الورم والسخونة والاحمرار. طبعا مفيش طريق للإصابة بالتهاب الضرع إلا ال4 حلمات، يعني مفيش التهاب ضرع سببه مجرى الدم أو سببه داخلي من البقرة أو الجاموسة. بيختلف التهاب الضرع حسب حدته الالتهابات فيه إلى كذا درجة اللي احنا هنعرفهم دلوقتي. الدرجة الأولى وهي التهاب الضرع الخفي أو سب كلينيكال ماستايتس. سب كلينيكال ماستايتس مفيش طريقة إن احنا نعرفها، عشان كده بقول التهاب الضرع الخفي. معناه إيه التهاب الضرع الخفي؟ هو التهاب خفيف في الأنسجة اللبنية بيسبب قلة إنتاج الحليب يصل إلى 20%، لكن ما بيسببش أعراض مرض ظاهرة على ضرع الحيوان ولا ما نقدر نشوفه. طيب إيه الطريقة اللي إحنا ممكن نكتشفه؟ في طبعا اختبار اسمه CMT أو كاليفورنيا ماستايتس تيست، مخصوص علشان اكتشاف التهاب الضرع الخفي في المزارع. في مزارع كتيرة بتعمله روتين ليها، بتعمله مرة كل شهر علشان تعمل ديتكشن أو تحديد للأبقار اللي عندهم التهاب الضرع الخفي أو سب كلينيكال ماستايتس، علشان تبدأ تاخد إجراءات تمنع وصوله إلى التهاب الضرع الإكلينيكي الظاهري اللي يستوجب مننا علاج واللي يستوجب خطورة على صحة الضرع وصحة الحيوان. تاني درجة من درجات التهاب الضرع هي درجة التهاب الضرع الخفيفة أو المايلد ماستايتس، اللي هي فيها تجبن في أول شخبات من الحليب، ويظهر التجبن من دون ظهور أي علامات للورم أو الإحمرار أو السخونة على الضرع، وبعد كده اللبن بيبقى سليم. ده طبعا نوع التهاب الضرع ده يلزم تفريغ الضرع جيدا وعلاجه، بيستجيب للعلاج بسرعة. ولكن العلاج ما ننساش ان التهاب الضرع لا يجب ان يقل العلاج عن 5 إلى 7 أيام. يعني بعد ما يبقى الحليب نضيف وقلنا خلاص خف التهاب الضرع، لازم نكمل 2 أو 3 علشان نضمن ان احنا قضينا على الميكروب تماما وما حولناش المرض الى الصورة المزمنة اللي هنتكلم عليها دلوقتي واللي هنعرف أضرارها. الصورة الثالثة وهي الصورة الخطيرة من التهاب الضرع
هي التهاب الذرع الحاد أو فوق الحاد acute and peer acute mastitis، وده دايما بيبقى خطير جدا وبيبقى نوعين. طبعا النوعين دول نوع بيبقى وبائي أو كونتيجيوس ماستيتس وبيسببه زي الاستافيلوكوكس أوريوس، والنوع تاني نوع بيئي بيسببه الإي كولاي. أعراض الالتهاب الذرع الحاد والفوق الحاد زي ما احنا كلنا عارفين كمربيين أو مسؤولين في مزارع، عارفين إن التهاب الذرع الحاد بيشمل الانتفاخ أو الورم في الضرع، الالتهاب الشديد جدا والاحمرار في الضرع والتحجر في الضرع، وطبعا دي كلها علامات والسخونة شديدة جدا، ودي علامات الالتهاب الحاد أو فوق الحاد. طبعا افراز اللبن بيتغير خالص، من ما بيبقاش لبن بيبقى مية فيها تجبنات. التجبنات دي بتبقى خفيفة زي راس الدبوس، أو تبقى كبيرة وحجمها كبير تبقى زي تجبنات زي عناقيد من التجبنات بنطلعها من الحلمة بصعوبة جدا. في فرق كبير جدا بين في أنواع التهاب الذرع الحاد والفوق الحاد، وهو إنه في نوعين. نوع ما بيظهرش على الحيوان، ما بيتأثرش صحة الحيوان، ولا بيحصل له تسمم ولا بيحصل له جفاف ولا بيقطع الأكل ولا بيعمل حاجة، لكن الضرع بيروح بيسببه ميكروب اسمه ستريبتا جالاكتيا. لو ما تعالجش بسرعة جدا وصح جدا الضرع بيروح بيتليف كليا أو جزئيا، نبقى فقدنا ربع بقرة أو ربع جاموسة، وبيتنقل كمان من حلمة لحلمة لو ما خدناش بالنا في الحليب الصحي وفي علاج البقرة المصابة. النوع الثاني اللي بتتأثر صحة البقرة والجاموسة وبيجي لها جفاف وبيجي لها تسمم وبيجي لها حرارة عالية جدا وبتقطع الأكل، وده اسمه التهاب الذرع التسممي، وليه سببين: سبب بيئي وسبب وبائي. السبب الوبائي بيسببه الستافيلوكوكس أوريوس وستريبتا جالاكتيا، والسبب البيئي بيسببه الإشيريشيا كولاي أو إيكولاي أو الكوليستريديا، اللي بتسبب التهاب الذرع الغرغريني اللي بتعمل غرغرينة في الضرع وبتضيعه. طبعا بتشكل خطورة جدا كبيرة جدا على صحة الحيوان لو ما تعالجتش بالطريقة الصحيحة والسليمة والسريعة، واللي هنعرف في الإسعافات الأولية اللي هنعملها مع بقرتنا أو جاموستنا لغاية ما يجي الدكتور ويقرر العلاج ويستلم ويعالج بسرعة وبكفاءة زي ما هنقول في آخر الفيديو. النوع الرابع من أنواع التهاب الذرع هو التهاب الذرع المزمن. التهاب الذرع المزمن احنا اللي بنعمله ازاي يا دكتور؟ بتيجي عندنا البقرة أو الجاموسة عندها التهاب ذرع حاد أو فوق الحاد، وإحنا بنبدأ نعالجها، بنديها محقن 2 3. لقينا اللبن بقى كويس ومش باين عليه التهابات، طبعا بنوفر العلاج ونوقف العلاج وما بنكملش الكورس اللي اتفقنا ان هو لازم يبقى 5 ل 7 ايام، يعني بعد ما ينضف الحليب بتاع البقرة او الجاموسة بيومين او 3، علشان نضمن ان احنا مش هنتسبب في الصورة المزمنة لالتهاب الذرع اللي طبعا بتخسرنا، ومن علاماتها ان هو التهاب ذرع متكرر. يعني ايه متكرر؟ يعني البقرة او الجاموسة تجيلي النهارده عندها التهاب ذرع، اديها محقن 2، اليوم الثالث ما عادش عندها التهاب ذرع، انا سبتها وبعدين تجيلي الاسبوع الجاي في نفس الربع وبنفس التهاب الذرع وبنفس الدرجة وادي محقن وهلم جرة. يبقى البقرة اللي عندها التهاب الذرع المزمن دي بتستنزف موارد المزرعة وبتستنزف موارد المربي، علشان كده لازم ناخد بالنا كويس جدا من الطريقة السليمة والنموذجية لعلاج الذرع والسريعة في نفس الوقت. ما ينفعش استنى،
ما ينفعش البقرة أو الجاموسة يجي لها التهاب ضرع بالليل واستنى الصبح علشان لما يجي الدكتور. لا، أنا عندي إسعافات أولية أنا هعملها لغاية ما يجي الدكتور علشان أنقذ بقرتي أو جاموستي إنها ما توصلش إنها تفقد الربع أو ممكن أفقدها هي نهائيا. طيب، قبل ما نتكلم على علاج التهاب الضرع هنعرف ازاي نمنع التهاب الضرع، لان شغل الانتاج الحيواني الناجح سواء كان مربي او صاحب مزرعه او مدير في مزرعه او متولي مسؤوليه، الشغل الناجح هو الوقايه في الانتاج الحيواني. مفيش حاجه اسمها استنى المرض يجي وبعدين اعالجه، لا، الانتاج الحيواني لو عايز تكسب، لو عايز تشتغل صح، لو عايز تشتغل كويس، الانتاج الحيواني وقايه وليس علاج. طيب، نعمل ايه عشان نمنع التهاب الضرع خالص من الحيوانات بتاعتنا؟ وهل هندفع فلوس كتير عشان نمنع التهاب الضرع؟ هقول لك لحسن الحظ احنا مش هندفع حاجه، والوقايه من التهاب الضرع بتبقى مجانيه وما فيهاش اي تكاليف على المربي اللي لو لا قدر الله جاله التهاب ضرع في بقرته او جاموسته بيفقد ربع او ربعين او ممكن يفقد البقره او الجاموسه. طيب، ايه الخطوات المجانيه يا دكتور اللي هنعملها علشان نمنع التهاب الضرع، خصوصا التهاب الضرع الوبائي والبيئي والتسممي؟ ايه هي الخطوات او ال6 خطوات اللي لو اتبعتها همنع التهاب الضرع تماما او اقلل فرصته بنسبة 98%، أقلل حدوث التهاب الضرع بال6 خطوات للحليب الصحي اللي هنتعرف عليهم دلوقتي. أول خطوة من خطوات الحليب الصحي، لما بنبدأ الحليب البقرة بتجيلي من الحظيرة بحالتين، يا إما الضرع متسخ جاف أو متسخ موحل. طبعا لو متسخ جاف ما انصحش حضرتك تجيب اي ميه ناحيته ولا تغسله بالميه، لان الميكروب اللي موجود في هذا الاتساخ ملوش رجلين. لو حضرتك حطيت ميه عليه هتدي رجلين للميكروب، فاحنا هنفركه بفوطه ناشفه ونخليه نظيف جدا وننزل من عليه كل الاوساخ، ونبدا نعمل الخطوه الجايه اللي هنقول عليها. طيب يا دكتور، لو الضرع جاي متسخ موحل نعمل ايه؟ ما باليد حيلة، لازم هنغسل بالمية. بس بقول لحضرتك الجزء اللي هتغسله من الضرع بالمية لازم تنشفه تماما. احنا قلنا الميكروب ملوش رجلين، والمية اللي لو سبناها وركبنا الماكينة او بدأنا نحلب وفي مية على طرف الحلمة، احنا بنعرض الحيوان بتاعنا لالتهاب الضرع، وبنساعد الميكروب وبنديله رجلين علشان يمشي ويروح لطرف الحلمة أو فتحة الحلمة ويدخل الضرع ويهاجم الضرع ويعمل الالتهاب. يبقى لو متسخ موحل احنا بنغسله كويس جدا، بس الجزء اللي هنغسله هننشفه كويس جدا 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 علشان ما نديش رجلين للميكروب ان هو يروح لطرف الحلمة او فتحة الحلمة ويدخل ويعمل لنا التهاب الضرع. بكده نبقى احنا نظفنا الضرع كويس جدا، والضرع جاف جدا ومستعدين علشان ندخل على الخطوة اللي بعديه اللي هي التطهير قبل الحليب. بنستخدم مطهرات قبل الحليب في نوعين من كلور أو يود. أنا بفضل مطهرات اليود قبل الحليب، وطبعا تكون من شركة ومصدر محترم عليه ليبل أو عليه طريقة الاستخدام وطريقة التخفيف. بنطهر ال4 حلمات بمطهر قبل الحليب، ولازم نغمر تلتين الحلمة بمطهر قبل الحليب ويعمل نقطة على طرف الحلمة. ولازم يا جماعة نسيب المطهر قبل الحليب على الحلمات على الأقل لمدة 30 ثانية. 30 ثانية يا جماعة علشان يلحق المطهر قبل الحليب يقتل الميكروبات اللي موجودة على الحلمة واللي واقفة على فتحة الحلمة مستنية تدخل جري وتنتهز الفرصة وتعمل التهاب الضرع. الخطوة الثالثة بعد ما طهرنا قبل الحليب ان احنا بنختبر الضرع لغاية ما ياخد المطهر قبل الحليب وقته 30 ثانية
علشان يموت الميكروبات الموجودة على الحلمات، احنا بنعمل فحص للضرع بايدينا، بنشوف في اي ورم، في اي تماثل او ربع اكبر من ربع عشان نكتشف الورم، في اي سخونة، في اي احمرار، وما لقيناش حاجة بنتكل على الله وبنعمل اختبار اول شخبات من الحليب علشان نشوف اللبن اللي نازل من الضرع دوت ما فيهوش اي التهاب ضرع ونكمل الحليب. لو لقينا واحد فيه التهاب ضرع بنأجل البقرة دي في المزرعة لآخر الحليب، وبعدين بنحلب الثلاث حلمات على الماكينة وبنحلب الحلمة المصابة وبنعالجها زي ما هنقول دلوقتي بعدين في هذا الفيديو. اختبرنا الحليب الأول ما لقيناش حاجة الحمد لله، بننشف الضرع. أو أكرر تاني، احنا بنحلب يا جماعة علشان نضمن حليب صحي بنحلب حلمة جافة نظيفة. نظيفة مهمة وجافة نظيفة، وجافة مهمة ولكن جافة أهم من نظيفة علشان الميكروب ملوش رجلين، علشان ما نحطش رطوبة على الضرع فندي الميكروب رجلين إن هو يدخل ويهاجم الحلمات ويعمل التهاب الضرع. طبعا كل بقرة أو جاموسة بيبقى ليها فوطة خاصة لكل حلبة، ما بتتبدلش الفوط بين بقرة والأخرى، لازم البقرة تتجفف بفوطة مخصوصة نظيفة جافة مغسولة بالمطهرات وجافة تماما علشان نضمن ما ننقلش أي مرض أو ميكروب من بقرة إلى البقرة التانية أو من الجاموسة إلى الجاموسة التانية. جففنا بندخل على الخطوة الخامسة وهي خطوة الحليب. الحليب بينقسم إلى نوعين هنتكلم عليهم لو إحنا في مزرعة أو لو إحنا عند مربي. لو إحنا في مزرعة يبقى الحليب آلي. الحليب الآلي وإحنا بنركب الماكينات لازم نضمن إن الماكينة أو الكريلو اللي هو الماكينة اللي بتحلب بقرة واحدة نظيفة جدا، ومهتمين بدورات النظافة بتاعتها بالحامض المخصوص بتاعها وبالصابون المخصوص بتاعها وفي الأوقات المظبوطة بتاعتها علشان ما نديش الميكروب يعمل مستعمرات على الكلاسترز اللي احنا بنركبهم في الحلمات وينقل التهاب الضرع للأبقار بسببنا احنا بسبب قلة النظافة. طبعا بنركب الماكينات في حاجة مهمة جدا يا جماعة، من ساعة ما نلمس ضرع البقرة علشان نحضرها أو ننظفها أو نختبر الحليب، من ساعة ما نلمس ضرع البقرة لغاية ما نركب الماكينة أو نبدأ في الحليب اليدوي لازم ما يعديش دقيقتين. ليه ما يعديش دقيقتين؟ لأن هرمون الأكسيتوسين من ساعة ما بتثير البقرة أو ضرع البقرة وتلمسه بتبتدي تحن وتفرز الأكسيتوسين. الأكسيتوسين دوت بيوصل للبيك بتاعه عند الدقيقة الثانية بعد لمس الضرع. فكلما اتأخرت في تركيب الماكينة أو بدء الحليب كلما اديت فرصة إن هرمون الأكسيتوسين يقل في الدم، واديت فرصة إن أنا ما فرغش الضرع تفريغ كامل، ما فرغش الضرع تفريغ كامل وينتج عنه خسارة في الإنتاج. وطبعا لما ما بيتفرغش تفريغ كامل الحلمة ما بتقفلش كويس، الدناها مفتوحة، تروح البقرة أو الجاموسة ترقد تاخد الميكروب اللي هيسبب لها التهاب الضرع. بالنسبة للحليب اليدوي، الحليب اليدوي زي ما اتفقنا بالظبط زي الحليب الآلي، من ساعة ما نلمس ضرع البقرة علشان نبدأ ننظفه أو نحضرها للحليب لغاية ما نبدأ في الحليب الفعلي ما يعديش دقيقتين يا جماعة، علشان تركيز الأكسيتوسين أو هرمون الحليب في الدم بيبقى في أقصى درجاته أو أعلى تركيز ليه في الدم في الدقيقة الثانية من ساعة ما ألمس ربع ضرع البقرة علشان أحضرها للحليب. طبعا بعد ما عملنا الخطوات السابقة كلها هنبدأ الحليب اليدوي. الحليب اليدوي يا جماعة معظمنا أو معظم المربين بيبدأ يحلب البقرة إن هو يضغط بالسبابة والإبهام على أول الحلمة وبعدين يبتدي يسحب بالضغط علشان يفضي الحليب من الحلمة. الطريقة دي مش كويسة يا جماعة. الطريقة الصحيحة إن أنا كلما قربت من الميكانيزم اللي بيعمله العجل وهو بيرضع البقرة أو الجاموسة
هضمن ان البقرة دي او الجاموسة دي هتحن لي كويس جدا وهتديني كل اللبن اللي عندها ومش هتنكر حاجة ولا هتبقي حاجة. ايه هي الطريقة اللي بيرضع بيها العجل؟ هي طريقة تفريغ الحلمات بالضغط مش بالشد يا جماعة، بالضغط مش بالشد. يعني ايه؟ يعني لو افترضنا ان هي دي الحلمة، هنمسك اخر الحلمة بالسبابة والابهام بحيث ان احنا نقفل الحلمة، ان اللبن اللي في الحلمة ما يرجعش للضرع تاني. وبعدين بالثلاث صوابع التانيين بنبتدي نضغط بالتتابع 1 2 3. هتفضى الحلمة، هنسيب تاني هتتملي الحلمة، ونكرر الخطوة تاني ان احنا نمسك بالسبابة والابهام طرف اخر الحلمة، وبعدين نبتدي نضغط بالصوابع الاخرى طريقة الضغط علشان نفضي اللبن اللي في الحلمة. هي دي الطريقة بالظبط اللي بيعملها العجل وهو بيرضع امه. علشان كده طبعا اعلى درجات افراز هرمون الاكسيتوسين او هرمون الحليب بتبقى والبقرة بيرضعها ابنها او الجاموسة بيرضعها ابنها. ده اسمه طبعا الحنان، هرمون الحنان اللي بتحن بيه وبتفتح الحلمات وبتدر اللبن وبيتعصر الضرع وبيفضى تماما. العجل نفس الطريقة دي بيعملها وبيفضي الحلمات بالضغط، بيضغط بطرف لسانه على آخر الحلمة بيقفلها، وبعدين يشفط أو يضغط بلسانه ويشفط علشان يفضي الحلمة، وبعدين بيسيب بتتملي الحلمة تاني ولبن وبيعمل نفس الطريقة. فكلما ما قربنا، طبعا الماكينة بتاعت الحليب مصممة إنها تعمل نفس طريقة العجل في الرضاعة، تفريغ الحلمة بالضغط والشفط وليس بالشد إلى أسفل أو استخدام العنف، لأن ده بيقلل من إفراز هرمون الأكسيتوسين اللي هو هرمون الحليب. خلصنا حلبنا البقرة أو جاموسة يدوي أو آلي. الخطوة الأخيرة أو السادسة وهي تطهير بعد الحليب. طبعا مش هوصيكم نستخدم مطهر بعد الحليب، ماركة مسجلة، ماركة معروفة، ماركة مكتوب عليها طريقة الاستعمال وطريقة التخفيف. طبعا بنستخدم الكوباية اللي بنطهر بيها الحلمات بعد الحليب. وطبعا زي ما قلنا في مطهر قبل الحليب لازم نغمر تلتين الحلمات اللي تحت بمطهر بعد الحليب، ولازم ينشف على البقرة أو الجاموسة قبل ما تطلع وترقد، لازم ينشف. هنعمل ايه عشان ينشف؟ هنكتف البقرة؟ لا، مش هنكتف البقرة. احنا هيبقى عندنا العادة ان احنا ندي البقرة مكافأة انها ادتنا حليبنا، انها تطلع من الحليب تاكل هتضطر تقف نص ساعة على الأقل. فمطهر بعد الحليب هيجف على الحلمات وهيقفل فتحات الحلمات. بعد كده البقرة تروح ترقد تعمل اللي هي عايزاه، حتى لو رقدت في وحل وده غلط، ورقدت في وحل والحلمات مقفولة مش هتصاب بالتهاب الضرع. بكده يا جماعة بالست خطوات للحليب الصحي احنا هنمنع التهاب الضرع عن البقرة والجاموسة، هنمنع خسارتنا وهنمنع العلاج وهنمنع ثمن الدكتور وهنمنع ثمن المضادات الحيوية وهنمنع فرصة ان احنا نخسر ربع او نص من البقرة او نخسر البقرة او جاموسة لالتهاب الضرع التسممي. طيب يا جماعة، ايه هي الاسعافات الاولية اللي احنا لازم نعملها لو البقرة او الجاموسة جالها التهاب الضرع؟ احنا مش في مزرعة عند المربي. طبعا في المزرعة بيبقى في دكتور بينزل يعالجها فورا وما بيتأخرش في العلاج. طيب حضرتك في البيت او في مزرعة صغيرة عند المربين اللي عنده مثلا 10 12 حته، هيعمل ايه؟ طبعا ما بيجيب لهمش دكتور لانه ما يقدرش على تكاليفه، وجالها التهاب ضرع بالليل، يعمل ايه؟ هل يسيبها للصبح؟ حاول لو اتصل بالدكتور وقال له خليها للصبح يسيبها للصبح. اوعى تسيبها للصبح، اوعى تسيبها للصبح. في اسعافات اوليه لازم تعملها مع البقره او الجاموسه لغايه ما يجي الدكتور. ايه هي؟ ببساطه جدا، فرغ الضرع كل ساعتين.
استخدم اوكسيتوسين. حتى لو البقرة حامل، لو اديتها اوكسيتوسين وريد 2 سم لإدرار الحليب وفرغت الربع لغاية ما يجي الدكتور يدي المحاقن، يدي مضاد حيوي واسع الطيف، يدي مضاد التهاب، يدي محاليل وريدية، في حالات التسمم يدي ديكستروز وصلاين. بتوصل كمية الديكستروز والصلاين للبقرة اللي بتجيب 50 كيلو وعندها التهاب ضرع لازم تاخد 60 لتر في أول 12 ساعة من الإصابة. 60 لتر، أيوة 60 لتر محاليل وريدية في أول 12 ساعة من الإصابة. يبقى اللي حضرتك هتعمله أول ما تكتشف إن في التهاب ضرع وخصوصا تسممي، هتاخد أوكسيتوسين تخليه عندك على طول علشان في التلاجة، علشان لو اتزنقت بالليل هتدي البقرة 2 سم وريد أو 3 سم عضل وتستنى شوية وتبتدي تفرغ في الربع وتفرغ تجلطات الحليب وتفرغه تماما كل ساعتين، كل ساعتين لغاية ما يجي الدكتور. بكده تضمن إن البقرة أو الجاموسة ما يجالهاش مضاعفات، وإن التهاب الضرع اللي فيها مهما كان خطير ممكن نلمه ويعالجه الدكتور بكفاءة وبطريقة سريعة، بحيث أحافظ على أنسجة الضرع وما اخسروش أو يحصل له تليف جزئي أو كلي أو ينتقل المرض. يعني لو عندي التهاب ضرع، اوعى تمسك الحلمة اللي فيها التهاب الضرع تحلبها الأول وبعدين تحلب الحلمات السليمة. أنت بتحلب الحلمات السليمة بالخطوات الصحية وتسيب حلمة التهاب الضرع بعد كده، عشان لو لمستها ما تلمس السليم تاني، وتبتدي تفضيها كل ساعتين وتدي البقرة اوكسيتوسين كل ساعتين طول ما هي بتستجيب وتفضي. حتى لو حامل يا دكتور، حتى لو حامل الاوكسيتوسين ما بيأثرش على الحمل طالما الرحم مقفول. مستقبلات الاوكسيتوسين على جدار الرحم بتبقى مقفولة، مهما اديت اوكسيتوسين طالما الرحم مقفول ما بتأثرش على الرحم خالص، ولا بيتأثر الرحم بالاوكسيتوسين اللي حضرتك بتديه. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، أتمنى أن يكون الفيديو دوت مفيد جدا لحضراتكم. استفدنا كلنا وازاي نعمل الإسعافات الأولية، وازاي نمنع التهاب الضرع، وازاي لو جالنا نعالجه، وازاي نتخلص من الحالات المزمنة اللي بتستنزف مواردنا أو موارد المزرعة. عالجها النهاردة محقن 2 وبعدين تبقى نظيفة، تيجي الأسبوع الجاي نفس الربع ونفس الالتهاب اديها محقن و2 وهلم جرة بتستنزفنا، تستنزف موارد المربي وموارد المزرعة. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، لو حضرتك أول مرة تتفرج على القناة اتفضل حضرتك اشترك في القناة، سبسكرايب، فعل الجرس عشان يأتيك كل فيديو جديد، انشر القناة والفيديوهات عشان أكبر عدد من المربيين والعاملين بالمزارع والمستثمرين يستفيدوا. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، سعدت جدا بلقائكم وإلى اللقاء في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.